مع بروتكسين وداعا لعسر الهضم والانتفاخ. هايلاكس، قوة بالغة بدون مبالغة. النادي كلنا أمل. سلام يا أحمد، كيف حالك؟ جهت أكثر يا عمي، خيرها في غيرها. بالله شيء يحرق الدم. يا سنين أنا أشقى وأتعب وماشي زي الناس بشتغل صح وباكل في أكثر من وقتي. أنا المنصب ده استناه من زمان وأنت عارف قديش أنا بتعب عشانه، وفي الآخر عشان بس هو بيظبط دحلسة وظبط المدير وكلمتين حلوة يحطوه بدالي، وطبعا أنا أخبر منه وأقدم منه، في الآخر يسوي فيه كده ما، وفي الآخر بكل برود يجيني يقول لي معلش يا أحمد خيرها بغيرها. أقسم بالله أكره آدم بتاعه. اسمع يا أحمد، إذا كان من نصيبك أكيد كان حيجيك بيها وبغيره. هي الترقية بيدك أنت يا أخي، يمكن كان مستوى أفضل وأقدر منك، هو كمان حريص زيك على المنصب هذا، أكيد ما قصد إنه ياخذ المنصب هذا منك. لا تكره على عمل حصل عليه بتوفيق الله. شوف، بغضك وكرهك له ما راح يخليك تتقدم في عملك أبدا، بالعكس راح يضرك أكتر. إن بغض إنسان بعينه ليس من صفات المؤمن ولا من الفطرة، بل هو مرض من أمراض القلب أن تبغض إنسانا بعينه ولشخصه. قال صلى الله عليه وسلم: وإياكم والبغضاء فإنها الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. الأصل والفطرة في المشاعر الإنسانية التي أمر بها المؤمن هي الحب لكل من في الأرض على اختلاف صورهم وأشكالهم ومللهم وعقائدهم، ففي كل إنسان نفخة الرحمن، فالأب واحد والأم واحدة وكلنا لآدم. ولكن المؤمن ملزم أيضا أن يبغض أعمال السوء، وهذا الحب للإنسان والبغض لسوء الأعمال يجعل المؤمن حريصا على هداية أخيه، كالطبيب الذي همه أن يساعد مريضه ليشفى، والطبيب يبغض أعمال مريضه التي تفتك به وبصحته، ولكن هذا البغض من قبل الطبيب يجعله أكثر حرصا على مساعدة مريضه والشفقة عليه ومد يد العون له والخوف على مصيره. في دراسات حديثة وباستخدام علماء الأعصاب البريطانيين لأشعة الدماغ المتقدمة استطاعوا تحديد المناطق التي تفعل في الدماغ أثناء البغض، وتوصلوا إلى ما يلي: عندما تنظر إلى شخص تبغضه أو إلى صورته تحدث في الدماغ تطورات وتغيرات متوقعة، منها تحفيز مناطق العدوان في الدماغ، لكن غير المتوقع أنها كذلك تفعل مناطق المحاكمة والقدرة على الحكم على الأشياء ومنطقة التخطيط. وهناك دراسات عديدة تشير إلى تأثيرات البغض الهدامة على الصحة الجسدية على المدى القريب والبعيد، من توترات عصبية وارتفاع ضغط الدم وضربات القلب والسكتات القلبية وحموضة المعدة وضعف في المناعة وقلق مزمن ومستمر وانهيارات عصبية واضطرابات في النوم، بل وتؤدي إلى أمراض مزمنة وخطيرة، وفي بعض الحالات إلى حد الموت. في دراسة عجيبة للدكتور ديفيد سوزوكي قام بتجميع جزيئات مركبة من زفير شخص غاضب يعبر عن غضبه لفظيا، فوجد الزفير يحتوي على سموم مركزة، حيث اكتشف أنه لو تم تجميع تلك السموم على مدى ساعة واحدة فقط فإنها قادرة على قتل 80 من حيوانات التجارب المعملية. البغضاء طاقة سلبية تجذب كل شيء سالب، فالخوف والغضب يمثلان الترددات تحت الحمراء، والحب غير المشروط يمثل الترددات فوق البنفسجية التي تعتبر من أعلى الترددات.
والتيار الكهربائي المولد من كل عاطفة ينتقل عبر الجهاز العصبي ويحث على إفراز بروتينات كيميائية تسمى نيوروبيبتايدز، وهي بدورها ترسل رسائل كيميائية لكل الجسم وتخلق رد الفعل الفسيولوجي. فالسعادة والضحك والبهجة تؤدي إلى إفراز بروتينات كيميائية تسمى إندورفين، وهي تعمل عمل المخدر القوي، مما يجعل الإنسان يشعر بشعور جميل وتحسن في المزاج وارتخاء في العضلات وتقوية للمناعة وتثبيط للآلام بجميع أنواعها. في المقابل فإن مشاعر الخوف والقلق والتوتر والبغض تفرز هرمون الأدرينالين الذي يؤدي إلى آثار سلبية على المدى القصير، مثل توسع الأوعية الدموية وازدياد في ضربات القلب وارتفاع الضغط وسرعة التنفس وشد في العضلات خاصة في منطقة المعدة والأكتاف. أما على المدى البعيد فإنها تؤدي إلى ضعف المناعة وآلام مزمنة في الجسم كله واعتلال في الجهاز الهضمي وارتفاع نسبة الحموضة في الجسم، كما أنها تؤدي إلى زيادة الالتهابات وكذلك استنزاف طاقة الجسم بشكل عام. إن المشاعر السلبية وعلى رأسها البغض والذي يحمل أعلى ترددات كهربائية وإفرازات كيميائية يهز جسدك كصدمة كهربائية ليترك ندوبا في المسار العصبي، وبذلك فإنه يعطل مسار وتدفق الطاقة الطبيعية في جسدك. إن بغض إنسان بهذا المفهوم حرام شرعا، وعلى كل منا أن يحرص ألا يوصف بها، فهي تدمر صاحبها جسدا وعقلا وروحا قبل أن تؤذي الشخص الذي يبغضه. البغض كالسرطان سيأكلك من داخلك، ويستحيل أن تنزع البغض من قلبك دون أن تضع مكانه شيئا آخر. فقط شيء واحد يستطيع أن يطرد البغض من قلبك، ألا وهو الحب الذي يوافق الفطرة ويحبه الخالق. دائما الواحد وهو بيفرش عش الزوجيه بيكون عنده صوره محدده لشكل البيت، بس تنصدم بعد الزواج لما تلاقي زوجتك حولت كل البيت للضيوف. اقول لها تعالي ناخذ الكنبه هذه، تقول لي لا هذه اريح عشان الضيوف. طيب الطاوله هذه لازم اكبر عشان الضيوف. بس تبغوا الصراحه وقت الاكل احس اني في البيت احسن من الضيوف. اكل ايش وفن ايش وطعم ايش. عافية مستخلص من قلب حبات الذرة، فهو الزيت الصحي الذي يناغم بين مكونات طبخك. عافية لأكل صحي وكمان ألذ. عافية بصحة وعافية. خلي بروتكسين معك على طول. البكتيريا الضارة لن تصمد طويلا مع بروتكسين. مع بروتكسين وداعا لعسر الهضم والانتفاخ. يشرفني انك تخطب بنتي. قل لي يا فهد، ايش تشتغل؟ طال عمرك، أنا أشتغل في مشاريع كبيرة، أقدم خدماتي لعلماء المستقبل، وأحيانا أدخل في المشاريع الصغيرة، أستثمر في القطاع الزراعي. أنا يكلموني كبار المهندسين، أفزع لهم فزعات. ما شاء الله ما شاء الله. أنت تعرف في البناء ودنا وانا ابوك نكبر البلكونه في المخ. لا ترى مالك إلا ولد عمي. هايلاكس، قوة بالغة بدون مبالغة. لأنكم في قلوبنا نشعر آلامكم ونعيش أفراحكم، فتطورنا وتغيرنا، نشرنا الأمل في كل مكان من أجلكم. النهدي، كلنا أمل.